طبعا جبنا اكل الزهوره، لان زهوره قالت بابا جوعانه. اول شيء جبت لك ريزو، مثل ما تشوفون. قربوا بالكاميرا، تقرب حبيبي. ريزو مثل ما تشوفين، هذا ريزو. باعي بابا، خاشوقه ثوميه وبيبسي. بعد جبت لك، شوف جبت لك هاي فلافل. شنو هاي؟ اوفي هسه، اوف، خلينا نكمل. شنو هاي؟ فلافل. نفتح لنا وحده لفة فلافل مثل ما تشوفون، نخليها هنا. اوفي بابا. بعد جبنا قص شاورما دجاج مثل ما تشوفون. قربوا بالكاميرا، قرب. يلا راح ناكل والف عافية شباب. متابعه و like و explore، قل متابعه و like و explore. خلينا ناكل لنا لقمان وياك. طيني، افتح عليك. طيب خلينا نذوقه. كلش طيب. متابعه و like و explore.